Bonjour à tous. Alors, notre leçon d'aujourd'hui, c'est le Microsoft PowerPoint. Alors, on va parler concernant le Microsoft PowerPoint et on va essayer d'expliquer tout ce qui concerne ce logiciel ou bien ce programme de Microsoft Office. يعني أننا غادي نحاول اليوم أننا نتحدثوا على لو بروغرام ولا لو لوجيسيال مايكروسوفت اوفيس باوربوينت وغنحاولوا أننا نطرقوا لكل ما هو أساسي في هذا اللوجيسيال. إذا كتلاحظوا معايا في هذه الصورة هذه هنا أون ليكون مايكروسوفت اوفيس اي دو زيكون ici. هاد لي زيكون بجوج كيعنيو لينا اللوجيسيال باوربوينت. دونك ليكون الأولى اللي كاينة أغوش واحد لا فيرسيون اللي شويه قديمه لي اونسيان، وهاد ليكون اللي كاينه ادروات هي واحد ليكون ديال لوجيسيال الاخر اللي هو ديال 2016. دونك انا حاولت انني نحط لكم هاد لي زيكون بجوج باش تعرفوا بلا راه كاين يعني بزاف ديال لي زيكون اللي كاينين لنا الباوربوينت، وكل ايكون حسب الفيرسيون ديالها، على حسب لا فيرسيون ديال كل وحده. Alors, qu'est-ce que c'est que le Microsoft Office PowerPoint? Qu'est-ce que ça veut dire Microsoft Office PowerPoint? Pourquoi on utilise Microsoft Office PowerPoint? Ce logiciel permet de créer une présentation pour écran et vidéoprojecteur, ou on dit un diaporama. Le logiciel inclut deux parties: un mode conception de diapositive et un mode diaporama qui permet d'afficher la présentation. Chaque présentation est composée de différentes diapositives affichées les unes après les autres. بمعنى ان هاد اللوجيسيال كيساعدنا باش نديرو واحد البريزونطاسيون، يعني اكسبوزي او عرض. الا كنا باغيين نديرو مثلا شي عرض ولا شي حاجه كنصيبوه وكنديرو واحد البريزونطاسيون باغ ديابوزيتيف في الباوربوينت، وكتكون بيان بريزونطي، وكتكون اغلبيه كتكون الخدمه ديالها يعني اون ريزومي، يعني كيكونوا غير سكي اسونسيال. يعني مثلا في الباوربوينت كنخدموا غير سكي اسونسيال. دونك بالنسبه لهاد البريزونطاسيون كنديروها في الفيديو بروجيكتور، ولا كيف ما كنقولوا ان انجليش داتا شو. دونك داتا شو راه كلكم كتعرفوا شنو هو داتا شو، وراه كنخدموا به بيان سور في لا كلاس، وهو داك اللي كيافيشي لينا في يعني في واحد الطابلو كبير بيض وكتشوفوا كيافيشي لنا داكشي. دونك هذاك البروجيكت الفيديو بروجيكتور بيان داتا شو كنديروا فيه واحد بريزونطاسيون ديال باوربوينت سو اون بريزونطاسيون ديابوراما. يعني الديابوراما هي ملي كيبقاو يدوزو لينا دوك لي ديابوزيتيف وحده مورا وحده، وكيكونوا بواحد البريزونطاسيون اللي هي زوينه. دونك هاد لو لوجيسيال انكلي دو بارتي، يعني كاين فيه دو مود. المود الاول هو مود كونسيبسيون دو ديابوزيتيف، اللي هو اللي كنصايبوا فيه لي ديابوزيتيف اللي كنخدموا فيه، اللي كنديروا لا ميزون فورم ديال هادوك لي ديابوزيتيف اللي كنخدموا. في الوورد كنقولوا دي باج، مي في الباوربوينت كنقولوا دي ديابوزيتيف. Et bien sûr عندنا la deuxième partie ou bien le deuxième mode هو لو مود ديابوراما، اللي كيف ما قلت لكم هو اللي دابا كتلاحظوا انني انا دابا كنبريزونطي لكم. هذا هو الديابوراما، كيدوز كل باج كدوز بوحديتها، وغتلاحظوا هاد الخدمه هذه اللي كتشوفوها دابا في الفيديو هي راه خدمه ديال باوربوينت. دونك حتى انا دابا كندير لكم واحد البريزونطاسيون سو فورم يعني كوم ان اكسبوزي، كنعرض عليكم الدرس ديال باوربوينت باغ بريزونطاسيون باوربوينت. دونك غتلاحظوا يعني كيكونوا بيان بريزونطي، كتكون واحد ديكور مثلا ولا واحد لا فورم ولا ميزون فورم دو بريزونطاسيون كتكون يعني زوينه، كتبان زوينه، وحتى كتكون يعني بيان ريزومي، وكيكونوا لي بوين يعني الاسونسيال هما اللي مخدوم. دونك هذه هي الخدمه ديال الباوربوينت، وهذا الشيء علاش كنستعملو. وقلنا بان هنا عندنا chaque présentation est composée de différentes diapositives
afficher les unes après les autres. هي اللي قلت لكم كل بريزونطاسيون عندها بزاف ديال لي ديابوزيتيف. دونك بحال دابا انا هاد اللي كنعرض عليكم دابا هادي سي اون بريزونطاسيون وفيها بزاف ديال لي ديابوزيتيف. سي اون بريزونطاسيون بحال مثلا في الوورد كتكون عندنا دوكيمون وفيها بليزيور باج، مي في البريزونطاسيون باوربوينت كيكون عندنا ديفيرونت ديابوزيتيف، يعني كيكون عندنا بزاف ديال لي ديابوزيتيف بحال لي باج ولكن هما كنسميوهم ديابوزيتيف، يعني كتجي وحده مورا وحده وكان يعني كتكون متسلسله وحده مورا وحده وكتبريزونطا لينا وكتبان لينا حسب لا ميزون فورم اللي خدمناها حنا، حسب لانيماسيون اللي درنا، حسب لي ترانزيسيون اللي درنا ainsi de suite. Alors, maintenant, on va voir l'interface du Microsoft Office PowerPoint. Comment il est cette interface? Alors, voici, bien voilà l'interface de Microsoft Office PowerPoint. Donc, cette interface se compose de plusieurs parties qui sont essentielles. Donc, la première partie de cette interface, c'est le ruban. Le ruban. Donc, le ruban, vous voyez que je faut encadrer en jaune. هذا هو لو ريبون اوفيس. دونك لو ريبون هو اللي كيشمل لينا كاع هذوك اللي كتشوفوا تما عندنا فيشي اكاي انسيرسيون ديابوغراما انيماسيون ترانزيسيون، هذاك هو اللي كيتسمى لو ريبون. مي هذوك اللي سميتهم فيشي اكاي انسيرسيون هذوك سو سون دي زونغلي، دونك تنقولوا اونغلي دو ريبون. لاحظوا باغ اكزومبل هذا اللي انكادري اون روج، donc هذا c'est un onglet de ruban. عندنا كيف قلت fichier c'est un onglet, accueil c'est un onglet, animation c'est un onglet, insertion c'est un onglet, ainsi de suite. Plus عندنا هاد البارتي هذه اللي كتشوفوها encadrée en vert, c'est barre de titre, et cette barre de titre affiche le titre de document. donc هذه كتعطينا العنوان ديال الدوكيمون، يعني السميه اللي حنا سمينا بها ديك الديابوزيتيف ديك البريزونطاسيون. دونك تما فين كيكون عندنا العنوان ديال البريزونطاسيون ديالنا، دونك هذيك البلاصه كتسمى بار دو تيتر. بلوس عندنا لي جروب هما اللي كتشوفوهم هنا اونكادري اون بلو، دونك هادو كيتسموا دي جروب بحال كيف شفنا في الوورد، بحال كيف عندنا دابا في البريزونطاسيون باوربوينت. دونك حتى هي كل اونغلي كل ريبون عنده دي زونغلي وكل اونغلي عنده دي جروب. دونك لو ريبون عنده دي زونغلي وشاك اونغلي ا دي جروب، chaque onglet a des groupes. Donc بالنسبة le groupe accueil le ruban pardon l'onglet accueil عنده دي جروب خاصين بيه اللي كيخولوا لينا ان نديرو شي خدمه اللي هو متخصص فيها داك لاكل. نمشيو لانيماسيون كنلقاو عنده حتى هو دي جروب ديالو خاصين بيه، وهادشي غادي نشوفوه من بعد. بلوس عندنا لا ديابوزيتيف هي اللي كتشوفوا هنايا لتحت، هي لا باج ديال الباوربوينت. الى بغينا نمشيو بالتسميه ديال الوورد، مي في الباوربوينت on dit pas une page, on dit une diapositive. une diapositive. غتمشيو معايا لا باغ اللي كاينه لتحت اللي هي باغ دو منيو اللي غتلقاو فيها دي بارتي انكادري اون بلو سيال. عندنا في الاول اغوش nombre de diapositives dans la présentation، يعني انت شحال من ديابوزيتيف درتي راه كتافيشي لك تما شحال درتي. 3 غتلقى 3، درتي 4 غتلقى 4، درتي 10 غتلقى 10 ainsi de suite. à droite كاين لو مود دافيشاج وكاين زوم. دونك لو مود دافيشاج هو اللي قلنا في الاول، اللي قلنا هو اللي فيه يا اما لو مود ديال لو كونسيبت لا ديال لا كونسيبسيون ديابوزيتيف او بيان ديال ديابوغرام، هما اللي قلنا عندنا دو مود. بلوس عندنا زوم هو اللي كنقدر نكبر به الصوره او نصغرها ديال ديك البريزونطاسيون اللي انا خدام عليها. وهاد الفونكسيون راه كاينه حتى في الوورد وكاينه حتى في الاكسل ايتترا. دونك هذا بالنسبه للانترفاس ديال
Microsoft Office PowerPoint. Maintenant, on passe à détailler et à parler concernant les onglets, des de Microsoft Office Word. يعني les onglets اللي عندنا في l'horizon Office Microsoft Office PowerPoint. يعني les onglets اللي عندنا في Microsoft Office PowerPoint واللي كاينين في l'horizon Office Microsoft Office PowerPoint. Donc, premièrement, on a l'onglet accueil. Donc, l'onglet accueil هو اللي كنعرفو كاملين ديجا شفتوه في مايكروسوفت اوفيس وورد وكاين حتى في مايكروسوفت اوفيس اكسل ودابا كاين حنا غادي نشوفوه في مايكروسوفت اوفيس باوربوينت. دونك هاد لونغلي هذا فيه بزاف ديال لي فونكسيون فيه وهاد لي فونكسيون كاينين على شكل جروب دي جروب وشاك جروب ا دي كوموند دونك كل جروب عنده لي كوموند ديالو بحالو بحال دوطخ لوجيسيال بحال مايكروسوفت اوفيس اكسل et Microsoft Office Word. Donc on va définir cet onglet. Donc cet onglet servez-vous de l'onglet accueil pour modifier les polices, les paragraphes ou les styles de parties sélectionnés. Les boutons de commande de cet onglet permettent également de copier et coller des données sélectionnées depuis le papier presse et de reproduire des formats d'une sélection à une autre. Remplacer rapidement un mot ou une phrase grâce à la commande rechercher et remplacer. Les fonctionnalités de l'onglet accueil permettent aussi d'ajouter une nouvelle diapositive, de modifier sa disposition, de réinitialiser une disposition et de supprimer des diapositives. Vous pouvez également ajouter des formes simples, arranger des superpositions et les déplacer à la verticale ou à l'horizontale. Vous les remplissez et leur ajoutez un contour, des effets et des styles rapides. Donc هنا كيقولنا بان لونغلي اكوي هو اللي كيساعدنا باش نبدلو ولا نموديفي ولا بوليس يعني بحال الوورد بحال الاكسل. دونك هنا كنقدر نبدل لو تيب دو بوليس لا تاي دو بوليس كنقدر نخدم على لي باراغراف ديالي مي عنده زايده فيه لانسيرسيون ديال لي فورم نقدر ندير انسيرسيون ديال لي فورم عندنا اوسي نقدر ندير فيه لانسيرسيون ديال لي نيميرو وديال لي بوس كاين فيه غرا ايطاليك سولينيي وعندنا اغوش كتلقاو بريس بابيي كتلقاوها كاع لي لوجيسيال اللي فيها كوبيي كولي كوبي وفيها ريبرودوير. دونك هاد الجروب هذا ديجا شفتاه. دونك عندنا واحد الجروب اللي ما شفناش اللي هو جروب ديابوزيتيف. دونك هذاك الجروب ديابوزيتيف هو اللي كيساعدنا باش اننا نديرو لانسيرسيون ديال لي ديابوزيتيف يعني هذوك اللي حنا قلنا باننا مشينا بالمنطق ديال الوورد لي باج باش نانسيري انا لي باج باش ندير لانسيرسيون ديال لي ديابوزيتيف كنخدمو من هذاك الجروب ديابوزيتيف وكنقدر نبدل حتى الشكل ديالهم نقدر نبدل حتى اشنو بغيت انا ديك الديابوزيتيف واش بغيتها تكون غير سامبل واش بغيت يكون مثلا يكون فيها نقدر انني ندير انسيرسيون ديال دي غرافيك ولا دي طابلو ولا دي زيماج ولا دي فيديو. دونك تما كيعطيني انا نخدم هادشي هذا يعني اي حاجه خاصه بلي نوفيل ديابوزيتيف. دونك هذا بالنسبه للجروب ديال الديابوزيتيف. كيف ما قلنا بالنسبه للبوليس راه بحال الوورد. بالنسبه للباراغراف بحالو تقريبا بحال الوورد يعني حتى هو فيه لورينطاسيون لالينيومون وفيه سميتو يعني باش ندير انا لورينطاسيون ا غوش ولا لورينطاسيون ا دروات لانسيرسيون دي بلس لانسيرسيون دي نيميرو دونك اكسيتيرا هادشي اللي فيه باراغراف. بلس عندنا ديسان. دونك هاد ديسان كنلقاوها زيده في الوورد ما كاينينش. دونك هذيك ديسان كنلقاوها في انسيرسيون الوورد كنلقاوها في انسيرسيون
هنا في الباوربوينت عندنا في ديسكتوب كنديرو ديك انسيرسيون ديال لي فورم. وملي كندير لانسيرسيون ديال لي فورم نقدر انا نبدل ليها لو ستيل ديالها. عندنا تما عندكم رومبلاسي رومبليساج باردون، عندكم رومبليساج، عندكم كونتور، وعندكم لي زيفي. يعني ملي كدير لانسيرسيون ديال لا فورم ممكن انك تخدمها غير من لونغلي اكوي. بلوس عندكم اغوش اديسيون، هذيك اديسيون فيها رومبلاسي وفيها ريشيرشي وفيها سيليكسيوني. دونك هذيك ريشيرشي رومبلاسي نقدر انا واحد لو مو كتبتو بليزيور فوا في بزاف ديال الديابوزيتيف ولكن بغيت نبدلو، كنمشي لريشيرشي كنكتب داك لو مو وكندير اوكي ريشيرشي كيقلب لي عليه. دونك ملي كيقلب لي عليه كنلقاه، ملي كنلقاه كنقول له انا هاد لو مو هذا بغيت نغومبلاسي. دونك تدير ليه رومبلاسي وكتبدل داك لو مو. او بيان الا بغيتي تمسحو كتقول ليه راني بغيت ندير ليه سوبريمي، كيقول لك واخا واش بغيتي دير ليه سوبريمي غير من هاد لاباج الاول اللي لقيناه، ولا بغيتي ديرو من يعني دير رومبلاسي او بيان سوبريمي في لي ديابوزيتيف كاملين. الا قلتي لي الديابوزيتيف كاملين كيبدلوا لك هو من لي ديابوزيتيف كلهم. دونك هذه هي الخدمه ديال ريشيرشي رومبلاسي. الوغ هذا هو لونغلي اكوي وهذه هي الخدمه اللي كاينه فيه. Maintenant, on passe à parler concernant l'onglet insertion. Donc, l'onglet insertion, voilà, c'est l'onglet insertion. Donc, l'onglet insertion, حتى هو عنده دي فونكسيون اللي كتساعدنا باش اننا نخدمو لي ديابوزيتيف ديالنا وباش نخدمو لا بريزونطاسيون ديالنا. دونك avec les options de l'onglet insertion, vous ajoutez des éléments pour compléter le texte. Les tableaux organisent les données ou le texte de manière claire et facilite la compréhension. Générer des présentations d'aspect professionnel en insérant des images, des clip art, des formes, des composants smart art, et des graphiques. L'onglet insertion accueille la section graphique grâce à laquelle vous présentez efficacement vos données avec les différents types de graphiques. Vous y gérez également les liens hypertextes qui facilitent la navigation entre les autres diapositives ou présentations. Cet onglet permet aussi d'insérer des zones de texte, des en-têtes et des pieds de page, des textes word art, des symboles, des informations relatives et d'autres objets. Donc, l'onglet insertion كيساعدنا اننا نديرو بزاف ديال الحوايج باش نكملو الخدمه ديالنا في الباوربوينت وفي لا بريزونطاسيون ديالنا. دونك هاد لونغلي انسيرسيون كيف ما كتلاحظوا عندنا فيه حتى هو بليزيور جروب. دونك عندنا البروميير جروب ديابوزيتيف اللي ديجا شفناه في اكل. دونك هذاك الديابوزيتيف اشنو كيقول لك؟ ممكن انك حتى هو ممكن دير فيه نوفيل ديابوزيتيف وممكن دير ريوتيليزي دي ديابوزيتيف، يعني انك تمشي تجيب دي ديابوزيتيف وحدين اخرين عندك ديجا انغوجيستري في لورديناتور وانت بغيتي تانسيريهم مع هاد لي ديابوزيتيف ديالك، ممكن انك تستعملهم. اوسي ممكن انك دير انسيرسيون دي تابلو بحال وورد. ممكن عندنا كيف ما شفنا في الجروب تابلو وعندنا اوسي جروب ايماج. دونك هذاك الجروب ايماج نقدر ندير انا انسيرسيون ديال دي زيماج ديال دي كليبات ديال دي زيماج اون لين، يعني نمشي نجيبهم انا من الانترنت ديال ان البوم فوتو يكون ديجا عندي. اوسي لاحظوا معايا كاين عندنا جروب إليستراسيون اللي نقدر ندير فيه لانسيرسيون ديال دي زيكون، دي فورم، دي غرافيك. لي غرافيك راه كلكم كتعرفوهم مزيان. دي سمارت ارت، يعني هذاك الشيء كلشي اللي كيتعلق بلي ستاتيستيك. اوسي عندنا دي موديل 3 دي نقدر حتى هما ندير لهم دي موديل 3 دي سون دي فورم نقدر ندير لهم لانسيرسيون. اوسي عندنا دوطخ جروب ما نهضروش عليهم دابا من بعد بحال فورمولير بحال كومبليمون ليان اي كومونتير. هادشي كله كنقدروا نستخدموه مي باش ما تخربقوش انا غنعطيكم غير كيلكو شوز دو باز. غنمشيو للتكست. دونك التكست عندنا فيه زون دو تكست وعندنا فيه اون تيت اي بي دو باج وعندنا وورد ارت. هادشي كله شفناه في الوورد وشفناه في الاكسل. دونك هادشي شفناه في الوورد
وحتى في ليكسيل كاين. دونك هادشي كنخدمو هاد لي زون دو تيكست وهاد البيو لون تيت دو باج هما اللي قلت لكم، يعني لون تيت دو باج هو اللي كتبقى تكتب ليا في لي باج كاملين، وحتى لو بيي دو باج كيبقى يتكتب في لي باج كاملين ولا في لي ديابوزيتيف كاملين بحال في الوورد. والوورد ارت راكم كتعرفوها، سو سون دي ستيل دو تيتر اللي نقدر نستعملهم انا. وعندنا سامبول، بيان سور سامبول هي كندير انا كاينين دي سامبول اللي نقدر نانسيرهم بهم لانسيرسيون من هذيك البلاصه اللي فيها لا كوموند سامبول. اوسي عندنا ميديا، نقدر ندير انسيرسيون ديال دي ميديا دي فيديو اكسيتيرا. دونك هادشي اللي عندنا في انسيرسيون. Alors, mes chers élèves, aujourd'hui, on a terminé notre première partie du leçon qui concerne le Microsoft Office PowerPoint. إذا أعزائي التلاميذ والتلميذات، وصلنا للنهاية ديال الجزء الأول من الدرس، وإن شاء الله سوف أقوم بتسجيل الجزء الثاني أو الجزء الثاني من الدرس، وسأقوم بنفسه لكم، وأنا رهن إشارتكم في يعني إن احتجتم أي شيء لفهم الدرس أكثر. وإن شاء الله سوف نقوم بتطبيق كل ما نراه من كل ما هو نظري، سوف نقوم بتطبيقه إن شاء الله عند عودتنا إلى المؤسسة، وحظ موفق للجميع. Enfin, je vous dis merci de votre aimable attention. Merci beaucoup et je vous souhaite bonne chance.